حتى انا دابا هذا فاش كنحس براسي وليت شوية، عاش بغيت ندافع على حقه، باش ما الانسان واخا يموت يدافع الانسان على حقه، قد كان ميت كان قد كان حي، ما عمر الانسان ما يسمح في حقه. شنو دابا الناس خبروك انه كان توفى مقتول؟ هادشي اللي كنسمع الناس كيقولوا مات مقتول، زاد هادشي ازمني كثار. في المنطقة الجديده؟ في المنطقة فين ساكنين حنا كيقولوا راه هاد السيد راه مات مقتول راه. كريمه، كيفاش وقع هذا المشكل هذا، وفاه الزوج ديالك؟ كيفاش تلقيتوا هذا الخبر؟ كيفاش؟ انا الزوج ديالي خرج نهار الجمعة في الليل، ما عاودش رجع. بقينا كنتسناو فيه، كنصونيو، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين لا اجابه لا حتى شي حاجه. بقينا كنفتشو ما لقيناه حتى نهار الحد مع ديك 5 بحال هكاك ديال العشيه، لقيناه في الانعاش. المهم مني بقينا لقيناه في الانعاش، عطاونا la carte ديالو ديال ال permis، والامن خدا ال badge ديالو، خدا الموتور داو. ال badge ديالو، يعني الزوج شنو كان كيشتغل؟ عون سلطه، خدام مع الداخليه. شنو المنطقة؟ جماعة مولاي، منطقة حي الصناعي ولاد سعد. يعني تابع جماعة مولاي عبد الله. المهم بقينا ديالو كامل؟ العلمي الزواق. ملي لقيناه ما دايرين ليه لا دواء لا حتى شي حاجه، تيتسناو فينا حتى نمشيو حنا ناخذوا ليه الدواء، حتى جبنا ليه الدواء حتى نهار الاثنين من الدار البيضاء عاد فاش داروا ليه الدواء. يعني والامن من هزوه ودوه لاحوه في السبيطار. بغيت نعرف انا واش هاد الامن، واش كاين الامن ولا ما كاينش؟ علاش هاد السيد ديتو لحتو في السبيطار ولقيتو ليه la carte ديالو، لقيتو كلشي، علاش ما يتصلوش بينا؟ علاش ما يعيطوش؟ كاين التليفون ديالو كيصوني، كاين la carte ديالو، كاين ال badge، كاين كلشي. الموتور ديالو اللي هزوه داو لاحوه. بغينا نعرفوا انا هاد السيد علاش يديروا ليه هما هاد الحالة بحال هكا، ونعرفوه باش مات، واش بكسيده ولا اشنو مات. ما عطاونا حتى شي حاجة. هاد انا بغيت الحق ديال الزوج ديالي، واخا توفى بغيت ليه الحق ديالو. ملي توفى، يعني كان هو خبرك خرج من المنزل، فين مشى؟ فين خرج؟ مشى عند صحابو. شنو المنطقة؟ منطقة سيدي بوزيد. سيدي بوزيد. ملي رجع في الليل ما رجعش لهاد؟ ما رجعش، لا. شنو درتي انت؟ انا كنعيطو في التليفون ما كيصونيش، التليفون ديالو بقى عند البوليس كيصوني نهار كامل، السبت نهار كامل هو كيصوني حتى لحد في الليل مع ديك، المهم مع ديك 2 اما 3 تاع الليل باش طفى التليفون، صافي ما بقاش كيجاوب، صافي حتى سكت على خاطرو. ملي بقينا كنفتشو لقينا هاد الشيء ديالو كامل اللي كان هاز معاه عند البوليس. علاش هاد البوليس ما عيطوش؟ يعني الامن ما اتصلوش؟ ما اتصلوش، لا، نهائيا ما عيطوش، حتى لقيناه بوحدنا، بقينا نفتشو حتى لقيناه. وشنو يعني نتوما شنو الشك ديالكم فين كيمشي؟ واش حادثه ولا شنو؟ انا بغيت نعرف واش حادثه ولا لا، وبغيت نعرف هاد البوليس علاش ما داروش خدمتهم. علاش الناس ما علاش ما يعيطوش؟ علاش كاين التليفون ديالو، كاين la carte، كاين كلشي، ال badge، كلشي. يعني يعيطوا لل gendarme، gendarme غيعيطوا للقياده باش يقولوا لي ما السيد راه خدام معاكم، راه وقع ليه وقع ليه. نمشيو حتى حنا نهزو السيد، نديروا ليه الدواء، نشريو ليه الدواء، نديرو. انا حتى هاد الموت ديالو راه ما تقبلتهاش. وشنو المطلب ديالك انت؟ المطلوب هو الحق. الانسان خاص بنادم، واخا هاد الانسان توفى وديناه الروضه، خاصني ناخذ الحق ديالو، ما يضيعش في الحق ديالو. بغيت تعرفي الطريقة كيفاش؟ الطريقة كيفاش مات وعلاش هاد. كان هو هز مع شي فلوس؟ كان كيهز مع شي فلوس؟ كان كيهز معاه فلوس، ما لقينا حتى درهم في جيبو. فاش عطاونا الوراق ما عطاونا حتى درهم في جيبو. والو. سلمكم الوثائق؟ البوليس. ديال جديد يعني؟ البوليس وشي وراق اخرين كانوا عند في السبيطار. ما سلموكم حتى شي مبالغ ماليه يعني؟ والو نهائيا، حتى درهميه الاخرى ما. كيفاش تقبلتوا نتوما هاد؟ ما تقبلناهاش، والحمد لله. كنقول شوف تنعيا تنقول الحمد لله. حتى هاد الولاد ضاعوا في باهم، ما عرفتش. خلى شي وليدات الراحل؟ خلى شي وليدات؟ خلى جوج. كيقراو وشنو؟ واحد كيقرا، واحد مازال عنده 4 سنين. شنو بغيتي دابا انت من الامن؟ بغيت نعرف علاش هاد السيد هزوه داوه في السبيطار وخلوه، علاش ما يعيطوش؟ شنو هي خدمتهم هما باش يحميو المواطنين؟ علاش؟ شنو هاد الامن؟ كريمه، كيطرح تساؤل، يعني انت من شهر 7 توفى في شهر 7 والزوج ديالك، واليوم حنايا في شهر 10، يعني هاد المدة، يعني علاش بقيتي ساكته هاد المدة كاملة؟ علاش ما تكلمتيش في الفترة ديال الوفاة ديالو؟ في هذيك اللحظة تصدمت، يعني جاتني واحد اللحظة. تصدمت وبقيت كنمشي عند الاطباء النفسانيين، جوج اطباء اللي متبع معاهم دابا. كنمشي عند الدكتور باش غير شوية تنشرب الدواء كنعس صافي، ما كنبقاش صافي وليت عاطيه غير الدواء وكنعس صافي. دابا مني بديت شوية كندير كنسمع الناس كيهضروا في الزنقة، هذا مقتول هذا صافي، وليت كنشوف الناس كيهضروا، تندخل التليفون كنلقى الناس تيدافعوا على حقهم، كيناشدوا سيدنا محمد السادس باش يعاونهم وداكشي. حتى انا ما نسمحش في حق راجلي، هادشي اللي كاين. ما تنقول انا بغيت سيدنا وبغيت كلشي يعاونني، ما بغيتش هاد السيد يضيع لي حقه، ما بغيتش انا المغرب كامل كاين الامن. علاش كاين الامن؟ كنشوف الا كان الامن خاصو يكون الامان، ماشي غير كاين الامن صافي، حتى الامان خاصو يكون. بغيت نعرف هاد السيد اشنا هما خدمتهم اللي ما يعاونوش الناس. علاش كاين سيدنا كيدافع على اي واحد على الحق ديالو؟ واش ما انا بغيتو يشوف هاد الشيء باش حتى هو يعاونني. هادشي اللي بغيت انايا. ما صافي انا ملي الدنيا ما بقيت تنحس براسي مني، يعني حتى ولادي ما بقيتش، وليت هاملاهم، ما بقيتش مديها فيهم صافي، وليت هامله كلشي. يعني كتفكري غير في هذا المشكل اللي وقع. صافي هادشي وليت كنفكر فيه، حتى ولادي ما بقيتش مديها فيهم، وليت هاملاهم.